اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا الحسن. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك أيها النبأ العظيم. السلام عليك يا نور الله. السلام عليك يا حبيب رسول رب العالمين. السلام عليك يا علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات ورب الأرض وما فيهن وما بينهما ورب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.